يلا جل يا خاوي كمل لعب بكره. خلاص تمام، بكره تعال باستراحه مع العيال. طيب ما وشو لا اجيب اذا انكم ما بتلعبون شيء غير فيفا؟ وشو لا اجيب اللعب؟ كنت من فيفا عمتك وانت ما عندك غير الالعاب الرخيصه. يا ابن الحلال اذكر الله اذكر الله، انا مسوي قائمه كامله 20 لعبه جماعيه يا ابوي، تقول لي ما في الا فيفا وما اعطيتكم الا فيفا؟ يا رجال كلها العاب قديمه ومعروفه. هي الحمار هذا الحقيقه. طيب اسمع، بدق خشمك والحين بعطيك قائمه 30 لعبه جماعيه وكل شيء بعدها. انقلع بس خلينا ننام. يلا تمام. وانتو ايه بوي تو ذا فيد. نبدأ على بركة الله بالمرتبة 30 بلعبة كلاسيكية أو ستايلها كلاسيكي يعني مميزة والكل تقريبا يعرفه، وهي تينيج ميوتنت نينجا تيرتلز شيرز ريفنج. لعبة سلاحف النينجا، لعبة هاك اند سلاش اب تو 6 لاعبين، يعني من لاعب إلى 6 لاعبين تنلعب، يعني خارقة القواعد في قائمتنا، لكن تستاهل تنذكر. لعبة هاك اند سلاش يعني لعبة تقطيع تدخل فيها، وفيها طبعا زعماء أو باسز، فتستحق التجربة. المرتبة 29 عندنا لعبة مميزة، لعبة هاك اند سلاش وار بي جي، ولعبة الارت ستايل فيها اسطوري، وحتى تعدد انماط الشخصيات زي ما قلت انها ار بي جي فاكيد في تعدد الشخصيات وفي انماطهم. فهي لعبة Nobody Saves the World، لعبة اسطورية حتى من ناحية الام بي سيز وحواراتهم وردود افعالهم جدا اسطورية، فتستحق جدا التجربة. وهذه كانت المرتبة حقتهم، عنها تستاهل شيء اعلى. المرتبة 28 عندنا لعبة خفيفة لكنها متكاملة، يعني فيها قصة وفيها حوارات وفيها شخصيات وحلوة حتى يعني بحوارات وكل الأشياء اللي فيها، وهي لعبة Destroy All Humans. لعبة يعني خفيفة زي ما قلت لكم، كأنها يعني محاكي الفضائيين، فضائيين جايين يدمرون البشر، يعني تقدر تسوي اللي تبي فيها، تركب مركب فضائية وتدمر بأسلحة. طبعا في عدة أسلحة وعدة سكيلات وعدة مودات شخصية ومهام متنوعة في خريطة أمريكا. فهذا كان كل شيء لهذه اللعبة. يعني مو أطلق لعبة طقطقية أو لعبة خفيفة زي يعني ما قلت لكم، فتستحق هالمرتبة في قائمتنا. المرتبة 27 عندنا اللعبة الجميلة تايني تيناز وندرلاند. لعبة زي ما قلت جميلة جدا، يعني ستايلها جدا أسطوري وجدا هي متميزة فيه أصلا يعني عن باقي الألعاب، واللعبة جدا خفيفة وللضحك، حتى الحوارات الصوتية فيها وأصوات شخصيات يعني جايبين كوميديين بحتين، أساطير يعني متفننين يعرفون كيف يسوون أصوات غبية، كلمات غبية، يذبون ذبات غبية، صراخهم وقت القتال أصلا غبي. وجدا يعني اللعبة صدق مثال واقعي للعبة الجماعية الحلوة، تكون يعني للضحك. وفي حتى الأسلحة فيها أسلحة غبية، رغم أنها يعني لعبة تختيم ولعبة عالم مفتوح، لكنها عارفة شلون تضبط كل الأمور وصايرة لعبة نوعا ما متكاملة. Roll for initiative! Freedom fighters, one and all! You never know when you need to escape a personal hell. Those things are the worst. Prepare to enter a world of fantasy! المرتبة السادسة والعشرين عندنا لعبة من سلسلة Resident Evil، وهي Resident Evil Revelations 2. لعبة قديمة نوعا ما، لكن إذا أنتم خويك من عشاق السلسلة الأصلية فاللعبة تناسبكم 100% وأكيد بتستمتعون فيها. واللعبة يعني معروفة كResident Evil، فيها صعوبة، فيها رعب، فيها غموض، فيها كل شيء حالك كحال أي ألعاب الثانية. صح فيها شوي ملل هاللعبة وفيه تكرار في الأعداء، لكن ككل تستحق التجربة من عشاق السلسلة وتستحق هالمرتبة في قائمة. المرتبة 25 عندنا لعبة ريزولوشن حقها والجودة كأنها من ألعاب الجوال لكنها أسطورية، وهي لعبة كاسل كراشرز. لعبة هاك اند سلاش تدعم 4 لاعبين، لعبة ممتعة يعني لأبعد الحدود صراحة، يعني حتى من الأصوات اللي فيها من كل شيء يعني متقنة. فالحين بحط لكم لقطات بسيطة من مقطع الأخ ويكسر، أتمنى أنها تعجبكم. اخونا ذا ينطلق نتبس شيء اور برنسس. شوف المشكلة اخر واحدة كيف مسحوبة شوف اخر واحدة مسحوبة على الارض. اوه شيت اوه يا عيال. لا مشيت هنا بيسوي نفسه انا القوي عند اتباعي يا ويل. ايوه نضرب ولا يا عيال الشبي مرة يضحك عليك
يضحك علي. مات ماي برنسس. يا بوسة. اجمل فايت بحياتي عشته. في المرتبة 24 عندنا لعبة المتزوجين، لعبة الروقان Unravel 2. لعبة بسيطة وخفيفة والغازها حلوة وجوها ممتع جدا وخفيف وهادي يعني، فتستحق بكل جدارة هذه المرتبة في قائمتنا. المرتبة 23 لعبة من العصر البدائي، لعبة من عصر الديناصورات، لعبة من العصر الحجري، لعبة موبز أو صالح، وهي لعبة آرك أو ARK. لعبة يعني معروفة عنكم جميعا، لعبة عالم مفتوح، لعبة واقعية 100%، يعني أقدر أقول لك فيها كل شيء ممكن يصير حطوه، حتى لو إنه يبعص اللعبة. واللعبة فيها مليون خيار يا رجال، مليون شيء تصنعه، مليون شيء تسويه، ديناصورات زحمة، يعني لعبة ما أدري كيف أصلا مطلع فيها بلاتينيوم أو زبدة، يعني لعبة 1000 ساعة باختصار يعني، فتستحق بكل جدارة المرتبة هذه. في المرتبة 22 اللعبة الخفيفة، لعبة نقل الأثاث، لعبة موفينج أوت. هاللعبة هذه تشتغلون أنت وأخوياك كشركة نقل أثاث، وخذك عادي الضحك والأشياء اللي تصير وأنتوا تشيلون واللي يرمي الثاني. فاللعبة جدا خفيفة ومسلية وعائلية، وتصلح يعني لكل الناس وكل الأعمار، وتستحق هذه المرتبة قائمتنا. Building, jumptastic. Look how. Don't worry about broken glass. Don't let the red lights hit the floor. Catch. You want some toast with those Butterfingers? Whoops. Well, that's why they invented speaking. Remember. في المرتبة 21 عندنا اللعبة الجماعية المسلية اللي ما بقى يوتيوبر ما لعبها، وهي اللعبة الأسطورية ستيك فايت. هذه اللعبة بسيطة جدا، تشتغل تقريبا على كل الأجهزة حتى على أضعف الأجهزة. فاللعبة جدا خفيفة وبسيطة ومسلية، واسلوبها وتنوعها في الأسلحة جدا أسطوري، وفي العشوائية اللي موجودة في الجيم من الأساس، فننصح جدا بتجربته وتستحق بكل جدارة هذه المرتبة في قائمتنا. ايش يسوي؟ ايوه معاك. بيطيح لا خذ السلاح خذ السلاح خذ السلاح. كيف دايم بالعصا العصا اللي من عصا. اي والله جيت بقولها بعدين قلت احسها سخيفه. مات. اذا زابد تشوفه قدامك بالله تكفى سلاح عندنا يا رب معاذ، يا رب سلاح عندنا. بجي وراك ليتس جو. في المرتبة 20 ريزيدنت ايفل 5. لا حسن كذا تسوق امها علينا، تقول ان العابك مو رخيصه ونجيب لنا ريزيدنت ايفل 5. ريزيدنت ايفل 5 يا ظالم، ما بقي عاد الا هذه اللعبه. شوف يا اخوي، اذكر الله اول شيء، صل على النبي. شوف اتفق وياك انه اسوأ جزء في هذه السلسله هو او السادس، يعني اثنينهم متنافسين في السوق، لكن كونهم سيئين ما يعني هالشيء انه ما عندهم تجربه كيف اقول لك، يعني لهم تجربتهم الخاصه، يعني زي ما تقول لهم، يعني ممكن اقول لك احترامهم في النهايه، هم يعني قابلين للعب، لهم متعتهم اللي ممكن تلعبهم كذا مره واحده بعدين تقول يعني يعني اللعبه لها احترامها نوعا ما او كويس، لكن ما راح ارجع العب مره ثانيه. شاهدنا ان هالجزء هذا افضل شيء فيه هو الطور اللي على اثنين او الكو اب. اتوقع انها تجربه نوعا ما حلوه، تتشاركون فيها الاسلحه، الرصاص، فيه يعني شوي متعتها. فان شاء الله اذا لقيتها في الستور كذا $7 $5 ما اتوقع انها يعني اسوأ من انها تكون بهالسعر، يعني ما تستخسر فيها هالشيء. فعموما ما ادري، يعني ما اقدر اقول لك تستحق هالمرتبه فوق قائمتنا، ممكن انك تختلف معاي، لكن اذا انك من عشاق السلسله جربها. في المرتبه 19 لعبه سباقات الرالي ديرت 5. هذه اللعبه جديده موجهه للجيل الحالي، يعني امكانياتها والجرافيكس اللي فيها وكل شيء فيها جدا اسطوري لانه موجه للجيل الحالي. ومن الاشياء المحتوى الكبير اللي فيها هو اول شيء ان اللعبه مركزه على الاركيد مود، يعني السباقات فيها
ما هي احترافية وصعبة ومعقدة، لا، أركيد، نظام بسيط وممتع وسهل، يعني كأنها لعبة جوال أو لعبة يعني سهلة كذا تصلح للجميع. ثانيا احتواء القصة في طور الكارير مود أو طور المهنة، هالشيء طبعا ينحسب للعبة، والقصة طولها 9 ساعات، والكارير مود أو طور المهنة لحاله يعني في تفاصيل أسطورية أو في محتوى ضخم، يعني في عدد جولات كثيرة، إيفنتات كثيرة، والمحتوى يعني في اللعبة جدا كبير صراحة فاجأني. وثالث شيء فاجأني صراحة هو الكلاسات حقت السيارات الكثيرة، يعني في سيارات رالي للثمانينات والتسعينات والجديدة، وتنوع جدا كبير في المحتوى وخيارات كثيرة. ورابع شيء هو اللوكيشنز او المواقع، يعني تقدر تتسابق في اكثر من دولة، ففي تنوع وخيارات كثيرة في اللعبة. خامسا نظام الفصول والاجواء خلال اللعب. طبعا خلال اللعب هالشيء ديناميكي، يعني يتغير الجو خلال اللعب نوعا ما، يعني ممكن يصفى، ممكن يشتد. علاوة على ذلك اصلا انت تقدر تختار من البداية او من برا قبل لا تبدأ بالجيم، تختار شنو يكون الجو، تختار كل شيء يا رجال، الدولة، الحلبة، الكلاس، والجو، وكل شيء يعني تقدر تختاره وتبدأ اللعب. طبعا هالشيء في الفري مود او طور الاركيد مود زي ما هم يسمونه. وسادس شيء هو انك تقدر تصمم حلباتك الخاصة في طور البلاي جراوند، هالشيء يعتبر خيار حلو نوعا ما، ممكن تجاربه كذا تصمم لك حلبة حلبتين. وسابع شيء هو انك تقدر تلعبها على 4 لاعبين، وهذا اكثر شيء يهمنا. فالسبع اسباب هذه تخلي منها لعبة عائلية ممتعة تستحق بكل جدارة هذه المرتبة في القائمة. في المرتبة 18 اللعبة المحيرة، ما تدري هي للكبار ولا للصغار، لعبة ليجو ستار وورز ذا سكاي وولكر ساجا. اللعبة الرهيبة ذات التقييمات العالية اللي قدرت انها تدمج 9 افلام، كل افلام حطتها في لعبة واحدة، مو بشكل طبعا ميكس، لكن عبارة عن 9 مراحل او 9 جولات، وكل جولة عبارة عن فيلم مع تغيير في الاحداث عشان ما ينحرق عليك طبعا الفيلم. وفي اللعبة 24 كوكب، يعني اللعبة فوق الواسعة. وعموما في اللعبة في كثير شخصيات، وفي يعني أنظمة قتال مختلفة، في اللي عندهم قدرة الجداي، وفي اللي عندهم السيوف الضوئية، واللي عندهم يعني أسلحة نارية أو أيا تكن هذه الأسلحة. فاللعبة جدا متنوعة، حتى ألغازها يعني متنوعة، واللعب فيها جدا ممتع، والجرافيكس أسطوري، وفي أنماط لعب أسطورية مختلفة، في منها السباقات، ومنها اللي هو الطيران بشكل عام، ومن أصلا أنك تقدر تركب مركبات كثيرة خلال العالم هذا، سواء من حيوانات أو مركبات آلية. وآخر شيء تقدر تصير كأنك يعني قائد، فتقدر تقصف وما أدري إيش تسوي. ففي تنوع أسطوري، وفيه إمكانية تبديل الشخصيات زي اللي موجودة بالضبط في GTA 5، إنك في نص المرحلة عادي تبدل بسرعة عالية يعني. فشي يعطيك تنوع انك ما تمل في نص المرحله او شيء. واهم شيء عندنا هو وجود طور الكواب اللي تقدر تلعب فيه بيد ثانيه على نفس الجهاز مع اي شخص، خويك، اخوك، ايا يكن. فبكل جداره هاللعبه هذه تستحق المرتبه هذه في قائمتنا. وهل يخفى القمر عن المرتبه 17؟ في المرتبه 17 عندنا سلاسل الالعاب التاليه: داينستي ووريرز، ساموراي ووريرز، واوروتشي. هذه الالعاب اللي صعب تنافسها، وهي الاصل في سلسله، وهي سلاسل الالعاب الهاكن سلاش الحربيه. فاللعبه يعني ايش اقول لك عنها، هي شخصيات، هي اسلحه كثيره، هي روقان وجو خاص، العاب تلعبها ومخك طافي. فاحدث وافضل جزء حاليا هو اللي حاطه لكم كجيم بلاي، واللي هو ساموراي ووريرز 4 النسخه الثانيه، او اي او شرطتين ما ادري هم ايش حاطين. فهو افضل جزء حاليا، والجزء طبعا اسطوري صراحه، عجبني جدا، في افكار اسطوريه، وفي يعني من اكشن الاجزاء السابقه. فعموما هذا كان كل شيء للمرتبه 17. في المرتبه 16 عمك وعم الجميع، ون بيس. فالعم ون بيس ياتينا بلعبه اسطوريه اسمها الدم الذي يحترق او بورنينج بلود. وهذه لعبه زي نظام ناروتو ستورم لكن بشخصيات العم ون بيس. فاللعبه جميله جدا وتستحق بكل جدارة هذه المرتبة، ما أظن في شيء زيادة ترى أزيده. فننصف هذه المراتب 30 مرتبة بالمرتبة 15 ونحط فيها ألعاب السيارات، وهي لعبة بلور، وجران توريزمو 7، وسبلت سكند، وأخيرا رود ريديمشن. فهذه تقريبا 4 من أشهر ألعاب المركبات أو السيارات الجماعية اللي تنلعب من لاعبين إلى 4 لاعبين، فتستحق أكيد بكل جدارة هذه المرتبة في قائمتنا.
في المرتبة الرابعة عشر عندنا لعبة من أفضل ألعاب الأنمي بالنسبة لي في السنوات الأخيرة. لعبة جات مختلفة عن باقي ألعاب الأنمي خصوصا من ألعاب دراغون بول، وهي لعبة دراغون بول زينوفورس 2. الجزء الأول أسطوري صراحة، لكن زينوفورس 2 فجروها، جابوا لك خريطة أكبر وتقدر تطير فيها، وجدا ممتعة صراحة الخريطة، وفيها محتوى كبير يعني زي ما نقول. واللعبة جدا صراحة ممتعة حتى من ناحية القصة نوعا ما مقبولة، ومن ناحية التشالنج اللي هي الكويست ممكن تسميهم أو المهام الجانبية، لكنهم أسطوريين، عليهم جوائز وفيهم صعوبة. واللعبة فيها شخصيات كثيرة لدرجة انهم مو راضيين يوقفون ينزلون دلسيات له، حلبوها حلاب بانداي ناميكو. والاونلاين اتوقع انه حي ليومنا هذا، واللعب فيه جدا ممتع. والاونلاين بشكل عام هيلبفول لك اذا انك علقت بواحده من التشالنجز، لان فيه جدا صعبين تقدر تتجاوزها مع اخويك. بشكل عام اللعبه فيه انك تصمم شخصيتك حق يعني الاونلاين وحق القصه، وفي اللي هي ذي الخريطه الشخصيه اللي اخر مره شفت في بيس 2011 تقريبا. فبشكل عام ابدعوا صراحه في اشياء كثيره من هالعالم ومن تصميم الشخصيه هذا، قاعدين يضيفون لك بشكل دي ال سيات. لكن الحين نزلوا له هي سبيشال اديشن والله الحمد توها جديده وبرضه غاليه، استنوها ترخص اكثر. لكن بشكل عام اللعبه اسطوريه وجدا ممتعه سواء اونلاين او على اثنين او تلعبها لحالك، فتستحق بكل جداره هذه المرتبه في قائمتنا. ناخذ ولا ناخذ لا خلاص ناخذ لا. بعد مرور اكثر من 14 سنه على الاسطوره دراغون بول زد بودوكاي 3 تجيني لعبه وكانها ريميك لها. لعبه اسطوريه تقييماته جدا عاليه، وهي دراغون بول فايتر زي او دراغون بول فايترز. هذه اللعبه قد ما نقول انها اسطوريه فهي اسطوريه، واذا تحسني اني ابالغ او مو مصدقني اسال اي شخص ذو خبره في العاب الفايت او ال2 دي، فبيقول لك ان هذه اللعبه واضح انه متعوب عليها والميكانكس فيها اسطوريه. وبكل اختصار اذا انك حاب السلسله، يعني عيد وكره هالشيء رغم اني قلته من زمان، اذا انك تحب السلسله ويعجبك النوعيه من هذه الالعاب فاكيد انها خيارك الامثل. وباختصار هي ما هي 2 دي ولا هي 3 دي، هي يسمونها 2.5 دي، شيء جديد علي حتى انا بعد. لكن عموما اللعبه اول شيء قصتها تسليكيه نكون صريحين مع بعض، واللعبه فيها 21 شخصيه قابله للعب وثلاثه طلعهم خلال اللعب، 20 شخصيه كدي ال سي او اضافه، يعني لازم تشتريهم باختصار. فلازم اوضح لك هذه النقطه عشان ما تقول اني نصبت عليك او شيء. واللعبه صحيح ان شخصياتها قليله مقارنه بدراغون بول زينوفورس 2 اللي تونا قايلين عنها، لكنها مميزه كل شخصيه عن الثانيه. كل شخصيه يعني لها تميز وطريقتها ولها زي ما تقول ستايلها الخاص، رغم انه في تشابهات يعني، بس ما في تطابق، ما في نسخ ولصق زي مثلا دراغون بول زينوفورس. على عكس باقي العاب الفايت سواء 2 دي او 3 دي اللي يكون الانيميشن فيها غثيث ومتكرر بشكل ينرفزك انت واللي ضدك، هذه اللعبه لان رسم الانيميشن فيها اسطوري ولانه صعب تحس بلذة الانجاز لما تسويه، فجدا تستمتع خلال اللعب. فلذلك بعطيك قائمه كامله لافضل التيمت اتاك او الحركات القاضيه في هذه اللعبه. وعندنا اولا جوكو جيتو، ثانيا ادولت جوهان او جوهان البالغ، ثالثا اندرويد 18، رابعا فيجيتو سوبر ساين بلو، خامسا تين جوهان وبالقاضية فادر اند سان كامي هاميها، واخيرا افضل واحدة بالنسبة لي توجيتا سوبر ساين 4. طبعا مستحيل اكون تمام ومرتاح ومو مخطوف ومجبور امنتج واشتغل اذا ما جبت لعبه قديمه وهبدتها بنص القائمه. فعندنا في المرتبه هذه جراند ثيفت اوتو سان اندرياس، وما يحتاج نشرح شقد طور الكواب حلو في هذا الجزء لانه عندنا ذكريات كثيره فيه. وطبعا في شخصيات كثيره في هذا الطور قابله للعب مثل سحيل وعويض ومشحن،
وطبعا شخصيات الريف قصة ثانية بصدارة تامة من مشلح، لكن بالنهاية عارفين وش بتختار. في المرتبة 11 لعبة يعتقد الكثير انها من اعظم الالعاب في التاريخ، لعبة سابقة زمانها بسنين ضوئية، يعني مستحيل تصدق انها نازلة في سنة 2011، وهي التحفة الخالدة بورتل 2 الحاصلة على تقييم 9 من 10 في موقع جيم سبوت، و9.5 في موقع IGN، و95% في موقع ميتاكريتيك، و10 من 10 على موقع ستيم. وهالشيء يرجع لعدة عوامل، اولها ان العالم مصقول او متقن بشكل يخليك ممكن تكره العاب العالم مفتوح، بسبب ان هذا العالم يعني كل تفصيله فيه اسطوريه، حتى في ريفرنسات واجد داخل اللعبه، فيعني العالم جدا متقن وموزون زي ما تقول. وثاني شيء هو الجيم بلاي، والجيم بلاي اصلا غصبا عنه يصير متقن لان العالم يعتمد على سرعه الحركه والتنقل والسلاسه. ثالثا ان الموسيقى والاصوات الخلفيه في اللعبه جدا مندمج مع جو اللعبه زي ما نقول، ما هي شاطحه، ما شغلك اغنيه راب مزعجه او شيء حد امه شاطح، لا، اغنيه زي ما تقول اليين واشياء تحسسك جدا بجو اللعبه. اخيرا القصه، ما ودي اعطيك اي نبذه عن قصه واتعمق فيها، لكن بقول لك نقطتين مهمتين تخلي من اللعبه جباره. اول شيء اللعبه ما فيها اي كاتسين، زيرو كاتسين، هالشيء ما قمنا نشوفه الا في الالعاب الجديده، وشفنا كيف انه رهيب وجدا يخليك تندمج في اللعبه ويعطيك احساس مثالي انك تشوف انفجار قدامك، او انه يصير الكاتسين يعني مدموج بالجيم بلاي زي ما تقول ويصير قدامك. هالشيء جدا اسطوري، وما ادري كيف فكروا فيه وطبقوه بسنه 2011، كان يعني كل شيء قديم وقتها، ما في احد يكون يفكر بهالشيء من الاساس. ثاني شيء هو الشخصيات، اللعبه ما ابي احرق واقول كم شخصيه فيها لكن جدا قليلين، لكن كل شخصيه متقنه، يعني بمجرد اني سمعت كم من لاين منهم او كم من مقطع شفت انه يعني كل شخصيه لها شخصيتها الخاصه وطابعها الكوميدي الاسطوري، اللعبه الكوميديا فيها 10 من 10 حرفيا. لكن مع الاسف الشديد بحكم ان اللعبه قديمه فما راح نقدر نلعبها على كل الاجهزه، فبالنسبه للبلاي ستيشن فقط على بلاي ستيشن 3، ولا اتوقع انها بتنزل على 4 او 5 على خدمه هذه البلاي ستيشن نتورك. وبالنسبه للاكس بوكس اتوقع انها موجوده على اجهزه الاكس بوكس الحديثه لان يدعمون الالعاب القديمه، والبي سي طبعا اكيد موجوده مع موبات، لان اللعبه فيها انك تصمم موبات، ففي موبات جديده، حتى في ناس سووا جزء جديد من اللعبه مع قصه طبعا باجتهادهم الخاص يعني زي ما نقول. وعلى نينتندو سويتش يعني نفس الكلام بناء على بحث متواضع انه تقدر تلعب فيها موبات معدله وتقدر تلعبها بشكل عام يعني. Ta-da! Only the turret control center. Thank you very much. See that scanner out there? Right? It's deciding which turrets to keep and which to toss, and it's using that master turret there as a template. Now, if we pull out the template turret, it'll shut down the whole production line. Right, I'm gonna have to hack the door so that we can get at it. Technical, you'll need to turn around while I do this. Done! Hacked. Okay, go on, just pull that turret out. اوكي، ونفتتح التوب 10 بلعبة اسطورية وهي بوردرلاند. طبعا في جزئين، الجزء الثاني والثالث. الجزء الثاني قصته اسطورية لكن اسلوب اللعب فيه تقدر تقول قديم، بينما الجزء الثالث قصته تقدر تقول انها تسليكية او لا تتوقع الكثير منها اذا انك تهتم بالقصص، لكن الجيم بلاي فيها اكيد انه اسطوري. ومن القاب هذه اللعبة هي لعبة المليار سلاح، اللعبة زي ما تقول فيها AI او نظام يولد اسلحة عشوائية ويخليك قابل انك تكتشف اسلحه كثيره في اللعبه، عادي تشوف سلاح طاقاته منخفضه لكن قد تلقى فيه خاصيه اسطوريه، والعكس صحيح طبعا. واللعبه زي ما تقول شبه لا نهائيه، فاللعبه جدا اسطوريه على شخصين ما تنمل منها، تضحك منها. وزي ما قلت تايني تيناز اللي في البدايه مرتبه 27 تقريبا، ان الاعداء اصواتهم غبيه واللعبه مليانه بالكوميديا، فتستحق بكل جداره هذه المرتبه. في المرتبة التاسعة عندنا أيقونة سوني الأسطورية كراش بانديكوت. كراش بانديكوت لطالما من الماضي كانت تخدم طور الكواب وطور اللعب المتعدد، يعني تبيها من جهة كراش بانديكوت ولا تيم ريسنج ولا نايترو كارت ولا تايتنز ولا الجزء الحالي اللي جينا حطيناه في المرتبة وهو بانديكوت 4. وأخيرا شفنا منهم جزء جديد لأن الباقي كلهم كانوا ريميكات. عموما هذا الجزء قد ما تقول في تنوع وما ودي احرق عليك يعني، بس في عدة شخصيات وعدة بوسز وعدة أقنعة،
قد ما قلنا في تنوع مره ثانيه، فجدا اسطوره صراحه. انا يعني لو ان شخص يلعب معي كان لعبته وياه، من كثر ما اني متحمس له بصراحه. حبيت الاشياء اللي فيه الاسطوريه المتنوعه زي استرو بلاي روم، بس متاكد انه اطلق منه مليون مره يعني. عموما فيستحق بكل جداره هذه ما تفضل. يلا يقرثك الوسخ. يا الأجرب، هذا صار كورونا، صار خفاش ذا كورونا. مؤخرتك وينها؟ الله يقرفه، الله يقرفه. كراش 4 رجعت كراش جد، واكتيفيجن ماسكين نفسهم، ما فيها مايكرو ترانزاكشنز، وطلعت لعبة حلوة. هذا حلم. الحين باقي شيء واحد. أحمد، اللعبة حلوة، تقدر تستانس. في سنة 2013 نزلت واحدة من أجمل ألعاب الكوآب، وهي براذرز A Tale of Two Sons، اللي بالمناسبة صدر له ريميك حديث هذه السنة. لكن كلامنا مو عليها، كلامنا إن بعد سنة 2013 بعد 5 سنوات نزلت لعبة A Way Out، وهي لعبة الهروب من السجن، التعاونية، الانتقامية، المليئة بالتنوع، اللي أحيانا عالمها يكون شبه مفتوح أو خطي، والمليئة بالميني جيمز. فيها ميني جيمز كثيرة. ففيها أفكار جدا أسطورية، وطول الوقت تكون متعاون مع أخويك، ما تصير أونلاين وكل واحد تبع شاشته، لا، طول الوقت الشاشة منقسمة. يعني حتى لو في كاتسين تلقون واحد منكم يشوف الكاتسين والثاني يلعب بنفس الشاشة، طول الوقت منقسمة حتى لو انكم أونلاين. فاللعبة جدا أسطورية، ومن أجمل الألعاب اللي جسدت الكوآب واعتمدت عليه بشكل تام، ما تقدر تلعب بدون خوي باختصار. فاللعبة فيه الكثير من التنوع والإبداع اللي يعتبر نادر هاليومين. فباختصار شديد بترككم الحين مع تقييم براء لها وتونا تشوفون التقييم. وفي النهاية راح أعطي لعبة A Way Out 8.5 من 10. بصراحة أنا أشوف إنها أفضل لعبة كوآب قد لعبتها في حياتي. أعطوني رأيكم في الكومنت يا جماعة. إذا عجبك الفيديو أعطاني لايك. في المرتبة السابعة عندنا ألعاب العام ون بيس، وهم ون بيس بايرت ووريرز 3 و4، اللي مفروض ما يحتاج أطبل لهم أو أقول لك ليش تلعبهم. كون بيس المفروض تشوف شخصيات، تشوف الأحداث، تشوف كل شيء، يعني مفروض تلعبها بدون حتى ما تستشيرها وتشوف مقطع. أصلا ليش قاعد تشوف مقطعي؟ أنت ون بيسي، روح ختم ألعابهم، خذ فيهم البلاتيني ونفسي، بعدها تعال. مع السلامة. ولا عشان كروكوديل لوفي. يا عمري. المرتبة السادسة عندنا لعبة مكونة من لعبتين معضلتين، الأولى هي ديابلو والثانية هي ماينكرافت. فالنتيجة هي ماينكرافت دانجن، اللي هي عبارة عن نظام لعب ديابلو المعقد وعن بساطة نظام ماينكرافت. فبستايل ماينكرافت الأسطوري ونظام ديابلو الممتع نحصل على لعبة مبسطة أسطورية مسلية ومتعددة اللاعبين، يعني مناسبة لقائمتنا. وصراحة أنا أشوفها جدا جميلة، متنوعة في السحر، في الأسلحة، حتى قائمة تركيب أغراض الشخصية تشوفها مبسطة بشكل جذاب وجذبك للعبة باختصار. فجدا ممتعة اللعبة، ومتعمد إني أحطها في مرتبة عالية. الدرع حقي. محمد يا محمد، الله يقلع ابو ذرة. محمد كانت تغير في نص الفايت. بيتكم تغير في نص الفايت. فين احنا محمد؟ والله لو تغيروا في نص الفايت يا محمد. غيرت اسكو دودة لحم جايب لك كلب، جايب لك لحم يعني انسى ما ياكل. لا دي 3 حق ما لا انت يا الغالي. انا ما يشرب والله. انا ابوني جزمه. لا والله من جد. خامسا السلسلة العريقة والعظيمة ناروتو شيبودن ألتيميت نينجا، وتحديدا آخر أفضل جزء وهو ستورم 4، اللي شمل بقصته وشخصياته الانمي كامل مع إمكانية إضافة بوروتو وتكملته. فاللعبة بالمختصر المفيد أجمل لعبة انمي بالوقت الحديث، على الأقل بنظامها 3D إذا كنت يعني بتقارنها بدراغون بول فايترز.
نجي للعبه القرن، افضل لعبه ناروتو نزلت الى الان. ما اتوقع في لعبه افضل منها من اجزاء العاب ناروتو، وحتى من ما اتكلم حتى قاعد يا شباب ان اجزاء لعبه ناروتو، لا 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 لا, لا. انا قاعد اتكلم حتى باجزاء العاب القتال كلها. فعليا يعني بالنسبه للعبه قتاليه، اللعبه هذه تفوقت على العاب القتال بشكل جدا كبير. انا اشوف ان ناروتو ستورم 4 هي افضل لعبه ناروتو نزلت الى الان. اللعبه كامله باختصار، تغطي لك احداث الانمي كامل الى نهايه الانمي، الى نهايه قتال ناروتو ساسكي، قتال هاشيراما مع مادارا، كل شيء، حرب النينجا، يعني كل شيء كلعبه ناروتو متكامله هي في هذه اللعبه. فبالنسبه لي اعطوا اللعبه هذه 10 من 10. حتى احلى شيء فيها ايش بالنار، تقدر تنزل فيها مودات، ولما انمي ناروتو خلص نزل بوروتو نزلوا فيه اضافه بوروتو، فيعني اللعبه كبيره في اشياء كثير ممكن تسويها في اللعبه وتستمتع بعد. فيب لعبه ناروتو ستورم 4 افضل لعبه واسطوريه بالراحه. بالمرتبة الرابعة لعبتين جميلتين متشابهتين للغاية، وهم مورتال كومبات أسطورة ألعاب الفايت، والمفضلة بالنسبة لي وشبيهتها انجاستس اللي حاولت تكون نسخة مطابقة لمورتال كومبات لكن بالأبطال الخارقين. وصراحة اتقنت هالشيء نوعا ما، لكن تبقى مورتال كومبات لشخصيات الأيقونية ونظام الفايت اللي أشوفه الأبسط بالنسبة لي، والأطوار الجانبية مثل التاور والكوث والكريبت والمقبرة، واخيرا عشان الفيتاليتيز وطبيعه اللعب الدمويه المميزه اللي مميز اللعبه عن باقي الالعاب. واخيرا نصل للتوب 3 بالاقرب للقلب والاكثر حملا للتحدي والذكريات، وهي اطوار الزومبيز من كول اوف ديوتي. ومجرد انك تتخيل موبات الزومبي القديمه اللي قضيت فيها ايام ممتعه من التحدي والضحك مع اخوياك واقرب الناس لقلبك، فان شاء الله بترجع بعض الموبات بكل جديده، لكن ان عادت لنا الموبات فمن يعيد لنا الاحباب. يخلص الراوند. واو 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 رودبية بلاك اوب زومبيز. وبالمرتبة الثانية وبكل جدارة عندنا اللعبة المميزة والمتفوقة بصعوبتها وابداعها كاب هيد. وهذه اللعبة تجمع الابداعية والستايل القديم وخيالات الغريبة والبساطة، لكنها سرعان ما توريك جانبها المظلم من الصعوبة اللي ممكن تخليك تكره اللي يلعبها معك. لكن بشكل عام عنصر التحدي جدا جميل في اللعبة، وهذه اللعبة متنوعة بزعمائها وطرق مواجهتهم الغريبة اللي تنرفزك، لكن بشكل عام الكل يشهد لهذه اللعبة انها من افضل العاب 2D والتعاون والانيميشن، يعني كلهم بخلاط واحد تطلع لك الاسطورة كاب هيد. لا حد يسوي مثل الحركات هذه، ترى خطيرة جدا، أنا كنت مسؤول عنها. السلام عليكم. وأخيرا وليس آخرا لعبة السنة الأسطورة والتحفة الفنية والإبداعية اللي اتفق الجميع على مدحها، وهي It Takes Two، وهي الضربة القاضية بعد أسطورتين براذرز وأوي أوت. يعني هذه اللعبة تم إنتاجها عن خبرة سنين من الألعاب التعاونية. فعموما هذه اللعبة سوت كل فكرة ممكن يتعاونون فيه شخصين، وتنوع وإبداع وابتكار لا متناهي بالمراحل والأدوات اللي تستخدمونها كشخصين، وقتالات الزعماء والخيال فيها جدا كبير ومختلف عن باقي الألعاب. فجدا أنصحك فيها لو تبحث عن اللعبة على شخصين ومو معقدة، حتى أنه ما يحتاج شخصين يشترونها، عادي شخص واحد يشتريها وتلعبونها أونلاين إذا أنتوا بعيدين عن بعض. وبنهاية هذا المقطع ما أتمنى أن أنال إعجابكم، أتمنى أنكم انبهرتوا من، أتمنى أن خويي صدق استفاد من هذا المقطع ولقوا الألعاب غير فيفا. عموما بدون ما تصير خشوت ولا شيء، أشكركم على الدعم للجزء الأولي هذا، متأكد أنكم راح تدعمون إن شاء الله أكثر من الجزء الأول، تحتيه أكثر، قائمة أكبر، وأشكركم على 1000 مشترك. بهذه المناسبة مقطع جاي راح يكون أسئلة إن شاء الله، فاكتبوا أسئلتكم بالكومنتات تحت، لا أحد يكتب الانستا لا أحد شيء، ودي إنه يكون كله من اليوتيوب، أريح لي وأريح لكم. فانتظروني بالجاي إن شاء الله، وما اعتذر على السحب ولا شيء، لا إن شاء الله إني عوضتكم بهذا المقطع الأسطوري. فاللي حاب يشوف الجزء الأول وما شافه بحط لكم في نهاية الشاشة، وحين بودعكم وبحط على الشاشة الكومنتات الجميلة جدا في المقطع السابق حق السماعة.
فاشوفكم على خير ان شاء الله.